السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. ان شاء الله هذه la vidéo تلقاكم كامل في احسن الاحوال. كي راكم واخباركم، اخبار وليداتكم، الاهل، الازواج تاعكم؟ ان شاء الله يا ربي كاع تكونوا بخير. جيتكم بهذه la vidéo جديدة فيما تخص مشترياتي، الجزء الثاني. مشتريات بسيطة بصح كما يقول لك تطلع لك ال moral وتفرحك، ونحمد ربي ونشكروه دائما على النعم تاعه يا ربي. نبدا لكم بسم الله. اول حاجة هذه الطاوه، قلت هذو المشتريات اللي قلهم غير تكفيله في الارض، راني مجمعة في الارض ونوري لخياتي، مخلطه منها عيا منها، قلت نضرب تكفيله في الارض ونوري لخياتي. شريت هذه الطاوه، هذه شريتها 45 mille شيرات، 45,000. شوف ها هي هذه 45,000. قلت نستعملها نخليها كاش ضياف ان شاء الله يا ربي، ولا راكم عارفين يجوا وليداتهم معاهم ولا كاش ما نبرد لهم فيها قهوة، ولا في نفس الوقت نستعملها في كوزينتي، مانيش في الخسارة كما قال لك. حاجة كاع اللي تزيديها في دارك مليحة، والدار هذه هي غوله، غير حنا نشرو هي تزيد demander، غير حنا نشرو هي تزيد demander. عفوا. وشريت تاني حاجة، شريت هذه المغرفه تاع اللوح. كانوا عندي هذوك تاع السيليكون ما صاي كرهتهم وما عجبونيش. هذه تاع اللوح شابه و même تعطي بنا في الماكلة روعه. الا ما على بالكمش بالمعلومه انا نقولها لكم، والله لا تطلق بنا في الماكلة شيرات، والله اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله. وشريت هم بيهم بوراقيهم. شريت هذا الشورت، وشريت هذا الزوج. هادو les chopes راني نشري غير بشوية، شريت زوج. ما قلت لكمش هذه المغرفه تاع اللوح 15 mille، قلت لكم الطاوه 45 mille، هذه المغرفه تاع اللوح 15 mille. هادو les chopes 12 mille للواحد، 12 mille للواحد. فيما يخص الاواني الشيرات، ومن بعد نروحوا للصوالح تاع التنظيف. في الصوالح تاع التنظيف الشيرات بديت بهذا، هذا كم تشوفوا غاية، ايوا كيما هكا. هادو تاني ثلاثة شيرات حسبهم لي ب 15 mille، قال لك اسيدي زوج وواحد مجانا، معليش ماناش في الخسارة. هادو بروحنا نستحقوهم بزاف في الكوزينة تاعنا. هادو 15 mille، نخلوه هنايا هكا كم تشوفوا شيرات. سمحوا لي اللي حطيت لكم في الارض، ومعليش هذه ماشي حاجة اللي تزعف، ما قالت لك وين رايحين عليها الارض خيتك. ال contexte شريت ثاني، شريت هادو كانت عندي وحده ولازم راهي عندي تال هذه الخطرة طارت، كنت ملصقتها في الحيط في الكوزينة، تال هذه الخطرة طارت مانيش عارفه علاه. كي تلاقيت بهذا الموديل، هذا الموديل يعجبني زدت شريت هذه 20 mille شيرات، فيها عفوا فيها 1 2 3 4 5 6، فيها 6. هذه 20 mille هاكا حسبها لي 20 mille. وشريت تاني هذه l'orage، الريحة تاع الديار، كم عارفين حنا شنبخو، قلت لكم الماعين والنقاوه وزيد القدام، ربي يقدرنا ان شاء الله. l'orage هذه تاني قال لي 15 mille، لا راني نعقل، لا نظن قال لي 15 mille، واه 15 mille نظن هذه l'orage. وزدت شريت هذا امير، هذا 8 mille. هذا تقدي تخلطيه مع الماء، ما تستعمليهش كيما هكا شغل تجيبي جيليكا تاع يوطرو ونص ولا تاع 5 يوطرو ولا، وتفرغي فيها هذه الكمية كي شغل هذا مركز. شريته هذا 8 mille، la marque امير. هذا تاني ريحته شابه تاع الخزامه، شريته نفس الريحة مع تاع الريحة تاع الديار، الخزامه. وشريت هذا الريحة اللي تعجبني بزاف بزاف بزاف، امير صحاري. هذا تاني ريحته شابه. هذا شريت ما نكذبش عليكم، غير كيكونوا جايين عندي ضياف لين حاشاكم واعزكم الله واكرمكم، اللي نسيق به، تعرفوا ريحته كي تبقى، جربوه وردوا لي الخبر. ريحته علامة، روعه روعه روعه. جربوه شيرات وردوا لي بالخبر. هذا وزيد تاني شريت كما قلت لك، الله يقوي الخير يا ربي والحمد لله، والله يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. شريت هذا ما قلت لكمش شيرات شحال راني نهضر ونقص، شتو مازال ما تعودش، غير بشوية بشوية دوك نولو في المستوى ان شاء الله. هذا 18000 18000 واه، وخلاه لي 17000، نقص لي منها 1000 فرنك. هو كان مطاكسيه 18 ونقص لي منها 1000، خلاه لي 17000. وهذا بريلاكس، هذا تاع الغاز، راكم عارفين كما قلت لك زيرنا الوقت اللي قلنا نديرو ال ménage لديك الكوزينة، التنظيف العميق. باش نديرو التنظيف العميق شريت هذا سلاكه كما قلت لك وحده بريلاكس فاني ماركة شابه. هذا كما راكم تشوفوا ان شاء الله يكونوا واضحين لكم. وفي الاخير والحاجة كما قلت لك اللي شوكاتني، هذا الكافور اللي كان حاشاكم، اللي كان غير 4000 و 4500، كان 3000، خلعت قبيل عديناه ب 7000. وإلا كان ديتي هذيك العلاقة تاعه 8000، قلت له ليا شرط عليا العلاقة 7000 وجاني بزاف، انخلعت والله العظيم لا انخلعت. قلت لهم الكافور راه 7000، تشوكيت، قلت لهم ما عرفت وراني تحت الارض ولا فوقها. هيا وهذه هي شيرات. كاين نص اللي غادي نوخره ما نستعملهش دروك ان شاء الله يا ربي، نخفف على روحي شوية مصروف. كاين شي صوالح غادي نوخرهم كيما هذا نوخره ما نستعملهش دروك. قلت لكم وهذا نخليه غير هكا، قلت لكم كي يكون عندي ضياف لاخاطش vraiment ريحته شابه. انا في الاغلبية مول الكريزي اللي قلت لكم عليه دائما يفوت من جهتنا، جيريكا كبيرة تاع 5 يوترو يبيعها لك 5000 6000، واك ريحته ماشي شابه تلتم، بصح معليش تنقي به quand même. المهم شيرات قلتوا لي ما نبغوكش كي ديري مونتاج، نبغوك كي تهضري معنا هكا مباشرة. راني دايرت لكم كيما قالت لك وحده كيما راكم باغيين، ونتمنى منكم نتوما تاني ما تبخلوش عليا بال j'aime وبالاشتراك وتدعموني، وربي يقدرني ويقدركم اجمعين يا رب، وربي يكمل كل وحده شراهي متمنيه، وربي يرزق كل وحده ان شاء الله. وهذه هي حبيباتي، نحمد ربي ونشكره. وانا غير مشتريات كيما هكا بسيطة وباقل التكاليف نفرح بها وتطلع لي ال moral، ونحمد ربي الليل مع النهار، وربي يخلي لنا الصحة برك، الصحة كاع خير منهم الشيرات. دوك نعاود نضرب لكم طله كاع على المشتريات، وان شاء الله يعجبوكم، وخلوا لي في التعليقات. ها هما انا قلت لكم حبيباتي الغاليات، كاع الحاجة اللي نزيدوها في الدار مليحة كيما قالت لك، الدار غوله واك، غير هي تجبد وانتي تجبدي وقولي قليل، ومن عند ربي يقدرنا ويقدركم. وهادو هما المشتريات، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والملتقى في فيديو آخر إن شاء الله. مع السلامة حبيباتي.